اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واستجب يا رب العالمين دعاءنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ثقل موازيننا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، وعلانيتها وسرها يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في أقوالنا وأعمالنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. اللهم اهد قلوبنا واشرح صدورنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أحينا على الإسلام والسنة. اللهم ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نتبرأ إليك من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم، واغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم ارحم وقوفنا بين يديك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره وأحسن عمله وأحسن خاتمته، ومن كان منهم ميتا فأكرم نزله. اللهم من كان منهم ميتا فأكرم نزله وتجاوز عن سيئاته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك، وحب عمل يقربنا إليك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وكتابنا وسنة نبينا بسوء فإنا نجعلك في نحره ونعوذ بك من شره برحمتك يا ذا الجلال والكمال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا ونساءنا واجعلهم قرة عين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.